السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم علاء. اليوم راح نورجيكم البداية من ماينكرافت. يعني هاي أول إلي مرة يعني بماينكرافت، ما كنتش أعرف إشي، يعني نزلتها قبل سنتين تلات كانت، يعني بس كانت قديمة يوميتها، بس ما كناش نعرف. بس هسه بنيت بيت، يعني قبل امبارح نزلت بنيت بيت. بس مين حاطين شخصية هيك؟ يعني قبل امبارح نزلت، يعني عملت فيها جديد، يعني عامل بيت وعامل كل إشي. عملت مزرعة، عملت مزرعة لسه، يعني في وقت. عملت بيتي هيك ثلاث طوابق زي هيك. اطلع هون كل اشي. ما عندي. خنزير، هاي خنزير. نوضح منه. تعال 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 أبوك. ده ما يقول هنا. راح جيبه، بس تعال اسبوع. يوم العيد يا زلمة، جبنا العيد يا زلمة معنا. المفروض تشوفوا ونختفي. أول مرة يختفي معي. نحلف زي هيك. شجرة. بعدين حسبت إنه موجود. ما في. جد اختفى. تعال وينك يا كلب؟ تعال، انت بتهرب مني، انت بتهرب من بابا. مين بابا؟ من اللي علمك؟ طيب لحمة استفيدش منك اشي. يلا عاد بأي حال. أنا سويت الطابق الثالث يعني. ما حدش بيقولهمش اللي بصير فيه، ايش بصير فيه. بس خليهم يعرفوا بس مين الزعيم فيهم. يلا يلا. بدي pickaxe، بدي pickaxe. مش عنديش اشي، مش عارف. Pickaxe. وينك يا pickaxe؟ وين الثاني؟ ما هذا سيف. مش هسه نحفر احنا. نمت خمخمت. ايه فكرت الليل بعده. تعال نروح هسه على الكهف. يلا هذا الكهف دورت في كل مكان ما لقيت شي، يعني بس لقيت فحم. والله ادور يعني بظلني احفر. شفتوا الزومبي؟ زومبي دورت في كل مكان يعني ما لقيتوش. أنا كنت أسمع هاي الأصوات من قبل امبارح، ما خلونيش أنام. أعوذ بالله عليهم، يعني بيخلوني أنام بس ما الله عليهم. بس يعني أنا بحاول إني بدي أعمل غنم، حظيرة غنم، يعني حظيرة بقر هيك عشان أستفيد منها. رجال ملة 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 الولد ملة. لفوق بلكي في اشي. ويعني بعد 3 ايام انزل مقطع عن ترتيب المخازن، يعني عن ترتيب المخازن بحطها، مش مرتب اشي، يعني بحط ال pickaxe والسهم والكاسات والاكل يعني مع بعض، بس خربطة. وفي الطابق الثالث لسه بدي اعمل، هنا بدي اجيب تخت ولسه اعمل من، قررت اعمل هنا بس. هون عندي ساحة تدريب، يعني بأي بساطة يعني بتدرب بس هيك على السهم، يعني مثل كده يا وديع. هيئة التصويب هون بتكون يعني إما هون أو هون أو يا سلام، أنا اثبتي مكانك، مش قادر أتوازن يا ناس، مش قادر. اطلع صيدة، يلا يلا صيد غنم. عشان ناخذ منه. ايوه على يأتيكم في المرصاد. اوه عجلين فخدين يعني ايشوها. سمعتوا هاي الاصوات يعني الزومبي هاي، ما حدا يقول لي وين بتكون يعني اتركوا لي تعليقات. ول مش لهالدرجة. عشان الله ساتنا نروح نشوي لنا العجل اللحمة، لحم طروف ضاع اللعبة هاي. لساتنا هون. ايه يعني نروح عشان نطلع هيك، نطلع نودي. ايه مغباني. الثانية. يلا يعني اكتبوا لي في التعليقات ايش بدكم. يعني انا هسه اكتشفت كيف هناك، يعني بعد 4 ايام 5 ايام زي هيك بروح عليه واكتشف اشياء. بكون باني اشياء هنا، بقول بمسح كل اشي. يعني بدي اشيل هاي. شو هاي الاصوات؟ يعني انا مش عارف حتى شو هاي الاصوات. يعني كمان شوي اخلص المقطع واروح بعد يومين ثلاث اسوي كل ترتيب المخازن. بعديها شو قلت انا؟ اورجيكم الكهف. اروح على الكهف يعني اخلص فيه، بس يعني بدي اوسع يعني منطقة زي هيك، اقيم كل هذول الشجر واقيم هذول وهذول اللي حوالي، اروح اصفطهم هيك عمود واعمل فيها الحظيرة. ودادي يا دادي. تعالي تعالي هربي من ماما، تعالي يا ماما تعالي، هسه بوديك لبابا. بابا ياخذ بابا بس مش راضي يجي. شفتوا هاي الأصوات يعني تعرقلني على اللعب، يعني ما بقدرش ألعب فيها. شفتوا من وين تيجي الأصوات؟ واليوم نهاية مقطعنا، راح نخلص.